عزيز، القرآن عزيز يعزك ويرفعك. كل الأعمال تنقطع يوم القيامة، ما في أعمال إلا حافظ القرآن. وش يقول الله سبحانه وتعالى؟ اقرأ وارتقي ورتل كما كنت تقرأ وترتل في الدنيا فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. قارئ القرآن مع السفرة الكرام المهرة يوم القيامة، يعني مع من؟ مع الملائكة. قارئ فقط، أنت عرفت في القرآن، مو بلازم تحفظ القرآن. جل الصحابة لم يحفظون القرآن. عمر بن الخطاب يقول أنه ما تجاوز سورة البقرة حفظا، لكنه ما يحفظ 10 آيات، ما يتجاوزها. سمع 10 آيات يحفظها ويتعلمها ويعمل بها ويعلمها غيره، ما يتجاوزها.